السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس؟ ياك لاباس عليكم؟ هانيين ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الخياطة ديال هاد المخيدات هادو، كانوا في هاد اللون الازرق، ودابا بغيت ندير لهم هاد اللون هذا في الفصل الاخر، وندير هذيك البانطه في غنزين بها في هذيك اللون الازرق. وكانوا مخاد كانوا صغار، شوفوا هاد العبار ديالهم ما كيجوش زوينين في الحطه ديالهم فوق الستاري، وقلت انا غادي نبدل ليهم، نزيدهم شوية في الطول. ما عنديش الطريقة كيفاش ندير، وانا نشد هذاك اللون الاخر، قلت غادي ندير ليهم face في هذا اللون و face في هذا اللون، وعجبتني الطريقة وجاتني مزيانه، وقلت انا نشاركها مع المتابعين ديالي. الله يجازيكم بخير، ديروا ال like وديروا ال abonner. كنتمنىكم ان شاء الله توقفوا معايا في هذه القناة هذه. ودابا انا بديت كنفتق في هاد المخيدات، كنحيد ليهم هذيك السفيفه، غادي نفتقهم كلهم ونعاود نخيطهم من جديد، وانتم غتشوفوا الطريقة ديال الخياطة. هذيك السينته السفيفه، عفوا السفيفه، غادي نخليها تندير بها، غادي نزين بها غير جهة واحدة، والجهة الاخرى ما غاديش نديرها. السلسلة حتى هي فتقتها وغادي نخليها تنعاود، باقا مزيانه من اللي درتهم، بقات السلسلة ديالهم مزيانه. قلت انا بلا ما نشري السلسلة ندير غير هادوك، وطريقه راه سهلة وزوينه، اللي عندها شي ماكينة في الدار وبغات تخيطهم راسها راه ساهلين، تجيب غير المهم غير الخيط وداكشي، وترجع لها هذيك السفيفه، ترجعها غير تزيني بها ولا الديكور اللي بغى، اللي بغى الديكور ديالو يديرو. انا قلت غندير غير هاد السفيفه هادي، نديرها غير ديكور في الوسط جوج مرات صافي، ونركب لهم السلسلة صافي. هنايا غادي نفتقهم كلهم، وهنايا غادي نحيد حتى هذيك السفيفه اللي في الوسط، وغادي نديرها في الجناب، وحده من هنا وحده من هنا، غير ديكور تجي مزيانه بحال هذا الشكل هذا. هانتوما شتيها كيفاش جات، درت وحده من هنا وحده من هنا. دابا غادي نوريكم الطريقة كيفاش غادي ندير الباندا. هنا درت فنيتات شديت بهم العبار، وغادي نطراسي من هنا، وغادي نقلب عاوتاني ونطراسي في الجهة الاخرى باش ناخذ العبارة بحال بحال، تجي قد هاد البلاصة قد هاد البلاصة. نحيد هذوك الفنيتات ونركب دابا السفيفه. غادي ناخذ دابا السفيفه وغادي نديرها فوق ال traçage، في الوسط ديال ال traçage، كيجي العبار مقاد من هنا ومن هنا. والفاصل الاخر ما غاديش ندير فيه هذا، ما غاديش ندير فيه السفيفه، غادي نخليه غير simple، راه هو مزوق وكتجي تفريشه زوينة. الا بغيتي ديري هذا اللون هذا ديال الفراش ديال هذا اللون، والتفريشه الاخرى ديال اللون الاخر بنفس المخدات، كتبدلي غير تقلبيهم على اتجاه وتقلبيهم على اتجاه الاخر. المهم انا غادي ندير طريقه مزيانه هنايا. هاد السفيفه هادي راه كتجي زوينة بحال هكا، كتعطي ديكور زوين. حتى اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش، ماشي مشكل. وتحلوا الماكينة شوية، les pois يكونوا كبار شي شوية باش ما تجمعش لكم الثوب، وترخفوا الماكينة شوية ماشي بزاف. غادي نعاودها ثاني من الجهة الاخرى. اللي عندها ماكينة في الدار تقدر دير بحال هاد الطريقة هادي، ولا دير الطريقة ديالها، تاخذ الثوب ودير تفريشه من هنا وتفريشه من هنا، كيجيو زوينين على حساب الالوان ديال الطلامط اللي كاينين. هنايا انا جبت الثوب الاخر، غادي نركب السلسلة بعدا، ندير واحد 10 سنتيم هنا ولا 8 سنتيم، نجي الجهة الاخرى ديال المخدة، وناخذ ثاني هنايا واحد 8 سنتيم ولا 10، ونقلب المخدة نديرها على الظهر ديالها من الفوق، الوجه نديرو لتحت، ونقلب واحد السنتيم وندير فيه، نحط عليه السلسلة بحال هكا، كنقيها من داك الخيط حيت هي غير معاوده. راه ديك السلسلة اللي حيدت. هي اللي غادي نرجعها للمخده بلا ما نضيع فلوس. قلت انا ناخذ غير هذوك السلسلات باقيين مزيانين، يقدروا يخدموا مزيان في السلسلة. دابا انا حطيت السلسلة فوق هذيك العبار اللي درت ديال الخياطة، واحد السنتيم طويتو تماك وخدمت عليه السلسلة. كندير الوجه ديال السلسلة على الوجه ديال الثوب، وطبيعه الحال كنقي معايا الخيط، ما كنخليش المخدة عامرة بالخيوطه، كتجي منقيه، تجي مفينيه مزيانه. كندور ثاني مع السلسلة، ها هي ثاني نفس الطريقة اللي خدمتها في الجهة اللي من لهيه، كنعاود نخدمها ثاني هنا في الجهة اللي من هنا. كنطوي سنتيم وكنحط عليه السلسلة، كندير الوجه ديال الثوب كنحطو على الوجه ديال السلسلة، كنحطو على الوجه ديال الثوب عفوا. شوفوا راه كان شتي، راه انتم شوفوا راه ما كيبانش مزيان هنا حيت بعيدة الكاميرا شي شوية. الثوب مطوي على سنتيم وكنحط عليه السلسلة. طريقه سهلة ما صعيباش، تكون عندك غير الماكينة مزيانه وتنقي الخيط باش ما يتلصقش لك في الصباط ولا في البرا، باش ما يهرش لك البرا الا تلوالك على البرا يهرسها. المهم ضروري نقيو الخيط مزيان. ها نتوما دابا غادي ندير واحد l'arrêtement فوق السلسلة قريبه لهذيك 8 سنتيم فين خليته باش السلسلة ما تخرجش برا. كنخدمو على الوجه، هاد l'arrêtement اللي درت دابا كنخدم على الوجه. ها نتوما السلسلة ها هي الوجه مع الوجه، الراس ديال السلسلة من الفوق. وهنايا غادي نمونطي المخدة. ها نتوما كنجي نشد من العبار ديال الوسط ديال السلسلة وكندور على المخدة كلها، كنحيد هذاك l'embuis الا بقى شي l'embuis في المخدة كنخرجو على برا، عاد نقطعو بالمقص. صافي دابا انا ساليت المخدة، غادي ندير ليهم دابا السورجي. ها هما دابا درت ليهم السورجي في الجناب ديالهم. هانتوما السلسلة ها هي راكبه مزيانه، واخا بقات واخا خدامه، المهم باقا خدامه، باقا زوينة السلسلة. هانتوما غادي نقلبهم، غادي نجيب هنايا طورنوفيس، غادي نخرج دوك القنات كلهم. هانتوما شوفوا هذيك السفيفه كيفاش جات زوينة. هانتوما نسد هذيك السلسلة باش نوريكم المخاد كيفاش جاو. هانتوما شوفوا هنا هذا الفاصل هذا نديرو على الفاصل الاخر. هانتوما شوفوا كيفاش جاو. الا بغيتي ديري جوج تفريشات كتجي زوينة. ونخليكم على خير، السلام عليكم، bye bye عليكم، وديروا ال like وال abonner. الله يجازيكم بخير.